سلام من صفحة سافر مع بيرو. حياتكم شفتوا بحر وموج بيعزفوا موسيقى؟ أنا أول شي ما صدقت كمان، ليك رحت على كرواتيا لحتى أشوف بعيني، واليوم رح أحكي لكم عنه. هالشي موجود بغرب كرواتيا بمدينة اسمها زادار، مثل ما موجود بالخريطة. مدينة كتير حلوة، خصوصا من فوق بتطلع على بيوتها كلها قراميد وعلى بحر وعلى جزر كتير كتير حلوة. بس أحلى شي فيها هو مثل اللي شايفينه بالصورة، اللي هو أكبر آلة موسيقية صخرية على شكل مدرج، والبحر هو اللي عم يعزف الألحان. المهندس المعماري نيكولا باتشيش هو اللي عمل الآلة الموسيقية، والفتحات اللي بالمدرج بفوت فيها موج البحر على 35 أنبوب داخلي، وبهالفكرة هو عمل مثل فكرة آلة الأورجن. وبهالطريقة الذكية جدا خلى المهندس المعماري البحر وموج البحر يعزفوا موسيقى تحت الأرض. وما بس هيك، كمان عملوا الأرضية من ألواح شمسية بتنعكس مع ضوء الشمس وقوة الشمس، وبتعطي ألوان كتير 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 حلوة. وهي هي الموسيقى اللي بيعزفها البحر، استمتعوا. طبعا الموسيقى بتختلف كل شوي حسب قديش قوة الموج.